سلوم المغامر. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ طبعا صارنا هواي يعني فترة ما مصوريكم يعني افلام. هسه احنا جينا نغامر، اني ممثل هاني جاي نغامر هيك يعني شوية نونسكم. امشي انا خلينا نشوف يعني اشياء غريبة. شو تقول هاني؟ هذا الماطور يعني مال طبر، ها؟ مو هاني؟ اسحب ماي. طبعا هسه احنا جينا نغامر لكم، نراويكم الاجواء. انا وممثل هاني، ها؟ فهسه انا نمشي لكم مسافة، يقولون هاي المكان مسكون، صدق هاني؟ والله ما نشوف، نمشي ونمشي نراوي. امشي. طبعا احنا صارنا هواي ما نصور لكم يعني افلام، ما عندنا فكرة. الى هاي اكتبوا لنا بالتعاليق فكرة وناخذها من عندكم. طبعا الطريق طويل بعيد. شوف ذاك كلب عبالي جني. هاي المكانات، تدرون هاي شنو هاي المكانات؟ انت زمن صدام انا اجي هنا. شباب راح نحكي لكم يعني هيك يعني اشياء تالفة يعني نضحككم بيها. اوكي؟ شو تقول هاني؟ يلا يا كده تعرف هذا الشخص وقت؟ من شفته بكبر ابوي اشبح هنا انا. طبعا مثل ما جاي تشوفون قلت لكم اني اكو هنا سحارة. قول شوف سحارة، هاي محارة بس مكسورة، هواي محارة. ما لقيت؟ اكو هواي يعني بعدين مكسر. شباب هذا المحار مجرد لا بي لؤلؤ ولا هاي. اكو ناس عراقيين يدورون بي لؤلؤ، فهذا ما بي لؤلؤ، يعني هيك حشرة بالماء. فهو اكو يقولون هاي يعني هيك يابسة من هاي من حفرة والشاطئ طلعوها من النار وكلها مات. شو تقول هذا؟ يعني لا ولاها يعني تغطية جاي تدورها كل ما تلقى بيها شي، قاعد لا تلقى بيها شي، لا هاي تذبها تغطية تموت يعني. كلها ميت. هاي ما تلقاها؟ كلنا عارفين هناك يعني هذا خطية المحار، انتم جاي طلعونا من الشاط لا من هاي، فما بي لا محار لا هاي لا محار كذا. المهم يلا شباب عفونا من هاي السالفة. يلا هسه احنا جاي نتمشى، وصلنا هاي بعد شوي. والله توصلنا. طبعا شباب بعد كم يوم طبعا شباب. احنا راح نصور لكم، نريد نطلع سفرة نخيل لكم بيها سمك وهاي. شفت شي يتحرك هنا. طبعا شباب اكو هنا يعني مرات قبل هناك كنا نسبح نشاقة نضحك بالماء انا وهاني، طلع لنا ما ادري شنو هناك ايش يسوي. والله العظيم انا ما اشاقة وياك. طبعا زين با هذا لان بيوضات. طبعا من هنا اكو فرق، راح نطلع لكم بوي مو؟ مو بهاني؟ شلون احنا الصحراء هنا يعني؟ صحراء هاي الفرع ما راح نطلع. ليش؟ ايه ما نطلع بيه؟ لا كله قبل. اكو هنا أنا هواي. هاي قاعد هسه بس اقطع. طبعا شباب قاعد نمشي طلع صوت هنا وطلعت لنا هاي بوامة ما ساحبة معي. بوامة لا دوامة. دوامة. شافوني قاعد تسحب معي. راح انزل لكم ننزل هذا فوق. ها؟ لا لا باع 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 قاعد تسحب قامت تفتح. يلا مشينا من هون. اقول لك تعال فيها اوخر تعال. طبعا شباب تعبنا كلش وراح ننبطح هنا يعني غربت الدنيا. والدنيا غربت واحتمال يطلع لنا شمس هنا، فراح نتقرب لهناك وشوي انا والممثل هنا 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 هنا. يطلع لنا شمس. تعالنا خلينا ننام. بعدين نشيل الصخور. يلا يلا نام. هذا يستر على العصفور. يا خلي. والله حلوة هنا. ننام نام. هذا وين راح؟ لا يجوز اخذت الساحر. هذا وين راح؟ ناي! دور عليه. هاني! ناي! جاي في اصوات غريبة. يلا. انا حجام. اوه ذاك هنوي. هاني هاني انت قاعد تبكي. قوم تبكي هاني. قوم هاني. قوم. ها اشتغل شباب يعني تشوف ساحرة سوت له سحر، يعني مسافة بعيدة جابه لهنا. هاني باوعني. قوم قوم. ايش في هذا؟ شباب مثل ما قلت لكم شوف الجام سوى يعني السحارة سوت له يعني مسافة بعيدة جهة ثانية جابه لهنا قاعد. هاني لا طبعا هذا هذا تعال هنا تعال. شباب هذا مسحور. هذا اخوي هاني مسحور. يعني مثل ما شفتوا لاحظتوا، يعني هذا اصواته صار، قامت تطلع اصوات غريبة. اسمعوا، تعالوا تعالوا. انا قوم، اصوات غريبة قامت تطلع. قوم قوم، انا قوم قوم. شباب، هذا ما بحب. شباب، لاحظتوا؟ شوف، قاعد تطلع اصوات غريبة. شباب، مثل ما باكر راح اكمل لكم المقطع، لان هاني مسحور وهذا سحر قوي. يلا شباب، الله، لا تنسون لايك واشتراك. هذا هنون مسحور. ان شاء الله باكر راح اسوي لكم اجزاء، ويلا.